अब मैं गुजारिश कर रहा हूँ कारी जनाब कारी फुरकान साहब उस्ताद साबिक़ उस्ताद मदरसा आलिया इरफानिया चौक लखनऊ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। أنا أتلو القرآن الكريم برواية الدوري علي عن الإمام الكسائي رحمه الله تعالى بطريق الشافعية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلو اقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة وما أدريك ما العقبة فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصد لا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
पहले